تونس بلاد أمجاد، بلاد علم، بلاد تقوى، بلاد استقامة، بلاد الزيتونة، بلاد عقبة بن نافع، بلاد جامعة القيروان. تونس هي اللي كونت الأزهر، تونس هي اللي كونت القرويين في المغرب، تونس هي اللي أرسلت العلم للشرق والغرب، تونس هي التي كونت نبراسا لهداية المنطقة. البلدان نعتز بالامتزاج إليه، وكل حاجة حتى وحدتنا لا نرضى بها، لأن ذلك داخل في محبة الوطن، ولأن ذلك داخل في محبة الدين، ولأن ذلك داخل في الوحدة التي أرادها الله للمسلمين. ولذلك هذا الوطن إياكم ثم إياكم تسلموه لمن يهدد وحدته، ولا تتركوا أحدا يهدد وحدتكم. الأمر الثاني أن كل خلاف يحصل بين أبنائه لا يحل عن طريق الحبس، ولا عن طريق القانون، ولا عن طريق العنف. كل خلاف يحصل ما بيننا لازم نحله عن طريق الحوار، نسمع بعضنا، ورب يجعل كل واحد منا فما واحدا وأذنين اثنين باش يتكلم اشتغل ما يسمع. إذا كان سمعنا كلمة يحتاج 50 كلمة فقط. احنا تعودنا حتى في القهاوينا وقعداتنا ما نسمعوش لبعضنا باش نتكلم، يبداو دايرين على طاوله، يبوك واحد يبدا جمله ناخذ صحيح باقي ولا خاربه. اما اذا كان فيها كلام مخالف الراي يضرب الطاوله ويقيم القيامه ويدخل فوضى بين الناس. ما تعودناش باش نسمعوا بعضنا، ما تعودناش باش نعذروا بعضنا. شوفوا سيدنا صلى الله عليه وسلم كيفاش علم القرآن يتخاطب على المشركين. قال يقول لهم المشركين وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. تتصور الرسول في ضلال؟ كيفاش الرسول يكون في ضلال؟ معيد من السماء. قال يقول هكذا الواد باش تشعر اللي تخاطب فيه وأنك قاعد الكلام، وربما يكون كلامك صحيح وكلامي غلط، ولا يكون كلامي أنا صحيح وكلامك أنت غلط. يجب تسمعني ونسمع. واليوم الخلافات اللي قاعدين نشوفوا فيها في صف الإسلاميين وغير الإسلاميين ما تبشرش بخير. احنا مطلوب منا باش نجمعوا الشمل، نكونوا صف واحد، عندنا كتاب واحد، عندنا قبلة واحدة، عندنا نبي واحد، عندنا إسلام واحد. مش كان علي إذا كان خالفتك في الراي ولا خالفتني في الراي لا تخرجني من الملة ولا تخرجك من الملة. الحمد لله كلمة لا إله إلا الله تجمعنا والجنة تتسع لنا جميعا. ولذلك اللي نحرص عليه يا أخواني الكرام أن نكون حريصين على وحدتنا في هذا الوطن ونحب هذا البلد. الأمر الثالث اللي احنا مطلوب منا باش نعملوه أن تونس هذه ما جاها الاستبداد إلا لكون الشعب ما خداش مقاليد أموره به. خلينا حكامنا قبل يحكموا فينا كيف يحبوا، واحنا ما دخلناش في شؤون الحكم. احنا اليوم مطلوب منا باش ننصر الحاكم، باش نأسوا عليه، باش نتابعوه، واذا كان غلط نقولوا له لا تغلط ونحاكموه ونحاسبوه. ما عندناش في الامه الاسلاميه حاكم لا يحاسب. سيدنا صلى الله عليه وسلم صحابته حاسبوه ما قالش في غزوه بدر وهو يجمع الصفوف قدامه، لقى صف واحد خارج الكرسي من الصف، فالرسول صلى الله عليه وسلم في يده جريدة عمل بركة في الكرسي باللباس البلاد كمان الكرسي هكا مش يوخر بالتوالي. قال لقد آلمتني يا رسول الله، راك وجعني في الكرسي. قال وش تحب؟ قال نحب القوام، حب ياخذ حقي كيما عملت لي نعمل. مش عمل سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا يا متمرد يا خارج الصف يا كافر يا مشرك يا نبي. قالوا تفضل هذا. رفع رداءه يسمح له بأن يمس بطنه. فالرجل الذي شاف كرسي النبي صلى الله عليه وسلم مليان نركز عليه قبل فيه بوس فيه. هذه بقية قصة موضوعات. قال ما حملك على ما فعلت؟ قال يا رسول الله لقد شممت ريح الجنة تحت ظل السيوف وشعرت بأني هالك في هذه المعركة، فهيك أردت أن يكون آخر عهدي بالحياة
أن يمس جلدي جلدك فافتعلت هذه الواقعة لأقبض بطنك. حاجة هذه الله، هذه محبة، هذا عشق، هذه وحدة الأمة. هذا القائد اللي ولا جزء من الشعب، القائد اللي ولا جزء من الأمة، اللي الأمة تحس بأنه منها جزء منها. لكن الجزء الأول كانوا يحاسبوه، قالوا مسيتني، قالوا تفضل خذ حقك. احنا مطلوب منا كذلك باش نكونوا حريصين على ان حاكمنا ما يكونش، ولو كل من يطلع على الكرسي كائنا من يكون تضرب الزواغيب ويحس باحساس غريب. خاطر يدخل الحبس ويخرج ويغني ويفقر، عنده مواصفات كانها مواصفات ربي، وربي يغني ويفقر، هو يجب يغني ويفقر. اسمع بالكلمات يقول لك جنوني انا اعطيك رخصه باش تعمل معمل بتاع نحاس في تونس. يا ولدي ما نعرفش، امشي باذن الرئيس تولي عندك معمل، تولي راكد على جنب وفلوس تصب عليك وناخذ. عنده قطعه ارض فيها 4 هكتارات محطوطه في وسط المدينه، متعدى قدامها هي الطريق. بقرار يقول وقع تحويل الطريق الى 100 متر على اليمين. القطعه دي كتولي تصبح حس في النهايه الميل بالمفرد، بينما لو كان جات قدامها 100 مليون دينار او فقط. اللي يطلع على الكرسي راهو اللي يحس، كان تو قاعد نحس. ولذلك مطلوب منه مش حاكمنا ما يشعرش انه الدار خاليه وهو قايم في هذا الباب. يا ولدي الدار بماليها وراهم يعزوا عليها، وراك ماكل واحد منا يا سيد الحاكم كيف وراني اعطيتك وكاله باش تتحكم في شؤونها. اما نهار اللي تطلب اياك ثم اياك، راني نقول لك يا غلط، واذا كانت عاود غلطه نقول لك قشع روح من غادي غيرك احق بها. الرابع يا اخواني الكرام، ما تنساوش ان مجتمعكم يحتاج الى توعيه. الشعب التونسي برشا منهم ما يعرفوش حقوقهم وواجباتهم. الشعب التونسي ما يفرقش. فما الناس اللي لهم ابتدي قامت الثوره مشاو للمؤسسات العموميه حطوها. كلمت عند راهن وقت اللي ما تصلش، كلمت راجل في البلديه قلت يا ولدي ما عندكمش اللي يبعثوا به ثلج، كاسحات الثلج. قال لي اعمل حاجه، والله يا عم 4، لكن وقت اللي وقعت الثوره هجموا على المستودع البلدي حطوهم. يحطوا معناه يبقى مصلحه البلاد. قال لك علاش احنا الان ما نجموش نحيوا الثلج؟ لانه حطوهم 4000 وما عندناش فلوس. قال لي نحكي لك ادهم من هذا. قال لي عاملين مهوى في الطريق باش واحد وقت اللي يستنى الكار يبدا يستنى تحت الطوله هذيك 4 ساقين محطوطه طوله من فوق وعاملين اخطاء على اليمين وعلى اليسار باش ما يضربوش. قال لك كلهم حطوهم. الان يستنى الكار تحت الثلج ويستنى الكار تحت الماء، باش تنصب عليه وهو واقف مكرمس ويرعش. علاش؟ خاطر المهوى ولده هو اللي يحطه وخوه هو اللي يحطه. الشعب اللي دخل ضربه بعينه هو شعب مش واحد. احنا مش ممكن ننهض بمكان ما نعرفوش مصلحه الامه والحفاظ على الملك العام ولا واجب ديني. اذا كان ربي قال لنا وصدق سيد النبي الايمان بضع وسبعون شعبه، اعلاها قول لا اله الا الله وادناها اماطه الاذى عن الطريق. انك تنحي الشوك من الطريق، تنحي الحجر من الطريق، دبوزك زاد تنحيها من الطريق تدخل الجنه، لان ذاك شعبه من الايمان، والايمان يدخل الجنه. مش قولك اللي يحمي الملك العام ما خليوش مجازر عامه تتحرق، ما خليوش دار تتحرق، ونشعر ابنائنا مسؤوليتهم حيال دينهم. الدين اللي المراه مو بس تبيع في بدنها من فلوس، ربي دخلها الجنه لانها سقط كلبا عطشانا. كلب عطشان سقط
ولذلك احنا نحتاج الى توعيه شعبنا، والشعب هذا مش معيوب يا ولادي بمعرفه الواجب شرعا، بمعرفه حقوقه وواجباته حيال الشرع. ولذلك الشباب اللي خارج المساجد ما يصليوش، انتم مطالبين باش تعلموهم الصلاه، باش تعلموهم القران، باش تعلموهم فضائل الاعمال، وما تجعلوش بينكم وبين اخوانكم قطيعه تقطعهم عنكم. احنا مطالبين باش نكثر سوادنا. احنا اليوم الحاضرين 300 ولا 400 شخص قادرين، وكان كل واحد منا يفرض على نفسه ان يهتدي على يده رجل واحد او امراه واحده، مره في الاسبوع، مره في الشهر، مره في 3 اشهر، مره في العام. الجمعه الجايه ما تبقاوش نصليوا. اذا كان كل واحد منا يجيب واحد بس يجيبوا للجامع، اش قاعد تعمل انت؟ ما تقعد في قهوه، اللي قاعد بعدك صاحبك حبيبك ما معك ما يصليش، ما تكسب قلبه، دور بيه، اعطيه قهوه خلص عليه، يحبه انسوا. ووقت اللي يجي وقت الصلاه اعرف كيفاش تدخلوا بالاحترام، ما تهينوش، ما تدلوش، ما تقولوش يا كافر، يا فاسق، يا اعمى، يا بهيم، يا مصدق. قل له انت خيار الناس.